Bonjour mes amis, salam alaikum. Donc, nous sommes le samedi 8 janvier 2022. Et on a toujours le même problème qui est récurrent dans le Jazaïr. C'est les mots sociaux. Les mots sociaux, ils sont classe. دخلوا في المجتمع الجزائري فسدوه. كان المجتمع الجزائري كان عنده 40-50 سنة 50 سنة أبري ولا 60 أبري 50 سنة كان شعب محترم. دوك ولاو على السردي والله يبيع ماليه يبيعهم على السردي. اي دونك اليوم راح نهضرلكم على ان تروك تري كراف اللي قتل الجزائريين بزاف، قتل الناس هما لي شوفاج هذوك لي شوفاج باش الناس الزواليه يسخنوا بهم سورتو في البلاد وين كان البرد يشريو. بكري كانوا لي شوفاج هذوك كان تامبورتيهم لي غالري دو مارك الموند ملاح ديرو ورقد على روحك ما تخممش كاع tu n'as pas à te soucier. هنا شحال واحد ماتوا بالمونوكسيد دو كربون، دي فامي راقدين في ديارهم في السخانه هكاك يسخنوا مساكن حتى يجيو يطلعوا عليهم يلقاوهم مقيبسين. دونك انايا جو سوي يعني طري نتبع في هذا المشكل باسكو الجزائر مساكن وين يلقاو الرخاء يشري، مش يشري الشوفاج يعني بالسمه تاعو باش كي يبروتيجي سا فامي، يبروتيجي ولادو عائلته ويرقد في امان. يجي يشري برك يروح. كاين ناس والله العظيم يا خالتي غير كاين ناس يروحوا يشريوهم من السوق تاع قلاع المكسيك مطيشين هذوك الاخرين ما نعرف لا يمشي ولا ما يمشيوش ويقول له والله هاك اللي بيع والله غير كان عندي في الدار غير يمشي لاباس عليه. كان عندك في الدار علاش تجيب تبيع فيه ديجا؟ ما عليناش. هذه سي البركه تاع الناس اللي يسكروا اللي يبيعوا. دونك je rappelle باللي y a eu beaucoup de morts على هذا والمينيستير دو كوميرس الحق il a pris en charge هذا الخروج ولا يدير لي كونترول على اللي يبيعوا لي ريشو. بصح ما نعرفش شنو هاد لي كونترول هادو ما نعرف كيفاش يديروهم. انا ما فهمتش. يفو ان سيرفيس تكنيك اللي يعرفوا الناس تجيب فيهم مش عاملين تجيب فيهم وتبيع فيهم. وروح بارتو وروح للعلمة سورتو العلمة روح تلقاهم ان بري مش عارف ويجيو يديو فيهم الناس ويركبوهم وما نعرف لا يمشيو ولا ما يمشيوش. وقلنا قتلوا دي فامي اي دي فامي. ان شاء الله هذو اللي باعوا لهم هاد لي ريشو هذو مدرحين ان شاء الله يخلصوها عند ربي. بصح لازم يخلصوها هنا بكاش مرض كاش كونسير. اليوم راح نهضرلكم على هذه في البيض، هذه في الجورنال لو سوار. في البيض نورمالمون باش نعرفوا على البيض ناس كرامه وفحوله وناس طيبين خاطيهم طرافيه. واحد الجهه خرجوا لنا غير لي جون قاريين. بوكو دو مينيستر بوكو دو الاخر خارجين من البيض. سيدي فامي اونورابل في البيض. بس ما هذوك تخلطت وتجخلطت. اذا لا بوليس قبضوا لور دان كونترول قبضوا واحد يبيع ويلي اون سيزي 17 ريشو دو فابريكاسيون ارتيزانال. صدق هما خدموهم ما عرف كيفاش خدموهم لي ريشو هادو. كي داوهم لا بوليس لي سيرفيس تكنيك شافوهم باللي ما يصلحوش ويبورت سي ان دونجي بور لور يوتيليزاتور. بور اون فوا انا سمعت واحد حكموه وقدموه للعداله. Bon, il a été libéré en liberté provisoire, mais راح يشرعوه. Ça c'est une bonne chose. وهذا les 17 réchauds ont été saisis
هكا ايزون ايتي بصح واش يسواو وليدي سات ريشو نورمالمون يخلقوا له ويسيزيروا الحانوت اللي كان يخدم فيه الموت. اسكو عنده الكواد باش يخدم اسكو il a le registre de commerce et les autorisations عند les autorités algériennes, le ministère des mines. اسكو عنده الدروا باش يخدم لي ريشو؟ هاي لا غروند كيسيون. لا غروند كيسيون اسكو عنده لو دروا باش يخدم؟ والجوج نهار يشرعوه لازم لا كيسيون اللي يحكموا عليه هي عندك القانون ولوتوريزاسيون لي زوتوريزاسيون نيسيسير. سي با الريجيستر كوميرس. واش يقول ريجيستر كوميرس؟ يقول فونت اشا اي فونت، ما يقولش فابريكاسيون. لا ما عندوش دونك التهمه تاعو سورا بلو غراف بلو اوت كبيره. يخدم في الشيء اللي يبيعوا الجزائريين باش يموتوا به. هذا ما يحشمش، هذا ما يحشمش، هذا هو رخيص، هذا كبير ويدرع في الناس. خلينا هذاك من الشعب لا ماجوريتي امي ويحسب في السردي، يحسب السردي ما تروح تشري اللحم وتشري البنان ما تشريش وما تشريش البيفتاك. ها تما تقول جو في دي زيكونومي، ما ديرش لي زيكونومي على آلة اللي تقدر تقتل لك فاميلتك. كونوا شويه فايقين، كونوا شويه كونسيون، كونوا شويه لا ماكمش قاريين. روحوا للناس اطلبوا ان كونساي. قال راني حاب نشري واحد الفرو يخدم فيه واحد فلان، ما تقولوش فلان، يخدم فيه واحد مخدوم هنا يخدم فيه في القرب نتاعو، نشريه. الناس اللي قاريين وفاهمين يقولوا له ما تشريش، اشري تاعي مخدوم عند شركات كبار تاع الحكومه ولا تاع البريفي مي ريكوني وعندهم لي زاغريمون وعندهم الاخر كاين. على جال باش تربح 500,000 دو ديفيرونس تروح تلعب وتغامر بلا في دو تا فامي. انا بور موا سي دو لانكونسيونس. بون خلينا ندوك لانكونسيونس هذه ما نعرف لا يفهموها ولا ما يفهموهاش. كاسكو سي لا كونسيونس؟ افوار لا كونسيونس واش افوار لا كونسيونس؟ حنا نشوفوا بزاف الناس يسون انكونسيون ديجا يجيبوا الدراري ويطيشوا في الطريق. هذه يجيبوا الدراري ويطيشوا في الطريق والله ما على بالهم، لا يتبعوا من القرايه من التربيه. هاي ديجا لا بلو غروند انكونسيونس هي اللي راهي qui pèse sur la société algérienne. هاي دونك انا ماذا بيا هاد السيد تاع نعامه وناس نعامه ناس كرامه. قلت لكم نعرف انا بزاف دي ريسبونسابل قاريين كي تنعم ناس مديمين سورتو مديمين خاطرهم طرافيك. ومن بعد في لي ديرني 20 هذو دخلوا لهم جاو الناس ودخلوا لهم الحيله ولاو داو التراب في النعامه قسموه كاع داو. يقولوا نخدم جو في فير دو لاغريكولتور، نروح ندير البيستاش، هما يخدموا بزاف البيستاش النعام. ومن بعد يديه يزربوا ومن بعد يروح يبني فيلا ويبيعها. هذه ديجا بدات عندها كالك زان. وزيدو كخرج لنا هذا يخدم في لي ريشو، هذا ان شاء الله ربي يجيب له une maladie incurable. Inch'Allah, Ya Rabbil Alamin, Inch'Allah. En plus, il doit être condamné fermement. Allez, salam alaikum.